بحال كتفرج في فريق اوروبي. راه les FAR دابا تهزها من البطولة وتحطها في البريمير ليغ، غتكلاسا هي السادسة ولا هي الخامسة مع هي السادسة في الدوري الانجليزي، الدرجة السابعة ولا الدرجة السادسه. علاش كيدوي؟ كتعرفوا كاع ماكواير، هذا راه باقي ما عارفش l'entraînement ديال البريمير ليغ، هذا راه باقي ما عارفش الماكلة ديال البريمير ليغ، هذا راه باقي ما عارفش غير الكوال باش كيترينيو في البريمير ليغ. راه كيترينيو بروبو، راه كيترينيو بروبو. المدرب ديال الحراس بريمير ليغ راه ولا غير كيحرك الروبو. ترى ما عارفش اصاحبي بزاف د الحوايج، ترى ما مصيبه، ترى ما عارفش في البريمير ليغ وراه كل حصة اللعابه كيمشيو لدارهم بساعتين، كيديروا réunion في بيسيات في ديسكورد، وكيبداو يهضروا اللعابه والمدرب والطاقم التقني، كيدرسوا الماتش. واش الجيش تحطها في بريمير ليغ؟ بيني وبينك هادي راه تقول هادي راه يشوفها حريمات يضحك، راه يشوفها حدراف يضحك. واش تقول لي الجيش تحطها في البريمير ليغ تكلاسا الخامسة ولا السادسه؟ الله يرضي عليك من داك التمنيك اصاحبي. راه كنبانو جزائريين وكاسير اصاحبي، سير غتبيننا جزائريين اصاحبي.